ليس بمرض، فهو علامه اللي كتشير لنا لامراض عده، اولا كيكون هو جرس الانذار للخطر. اول حاجه شنو كيفاش كيجينا هذا الشخير؟ فالشخير كيجي بضيق جزئي في المجرى ديال الهواء، وفي بعض الاحيان كيدي لنا كاريمون انقطاع في التنفس اثناء النوم، اللي كنسميوها لابني ريسبيراتوار. خصوصا تيكون عند الناس اللي كيشخروا بصوت مرتفع. الاسباب ديالو تتكون متعدده، غنذكر منهم المهمه واللي اكثر هذا ملاحظه في الوقت. هي اولا تيكون عندنا التهابات اللي هي كرونيك، التهابات اللي هي مزمنه على مستوى الانف، او لا اعوجاج في المستوى ديال الانف. عاود تيكون عندنا مشكل ديال النوم على الظهر، تيكونوا لي فيجيتاسيون، هذاك اللحيمات، انتفاخ على مستوى داك اللحيمات ديال الانف تسمى لي فيجيتاسيون. اولا كاين مشكل اللي هو سائد، هو السمنه. كتكون السمنه اللي هي كتكون متمركزه، ولا جزء من السمنه كتكون على مستوى ديال العنق. اشنو هما المضاعفات ديال الشخير؟ قبل نقولوا شنو هما الانواع ديال الشخير. كاين الشخير اللي هو ديال على مستوى الانف، الشخير ديال الانف بسبب الانسان اللي كيتنفس عن طريق الانف، اولا الشخير ديال الانفي، الانسان اللي كيتنفس عن طريق الانف وتيكون عنده ضيق في المجرى ديال الهواء بسبب ما. كاين الشخير اللي هو وراثي، اللي كيكون جاي بالوراثه، هاج في لي جين ديالو مساله ولا المشكل ديال الشخير. وكاين الشخير اللي هو العادي بسبب السمنه، اللي هي كنا بتمركز ديال الدهون على مستوى ديال العنق. الوغ شنو المشاكل اللي وقع لنا اللي يقدروا يوقع لنا بسبب هذا الشخير؟ والشخير ديال الفم اللي بسبب التنفس عن طريق الفم. شنو هما المشاكل ولا المضاعفات اللي يقدر يوقع فيها الانسان اللي عنده هذا المشكل ديال الشخير؟ اولا تيقدر يتصاب بارتفاع في ضغط الجسم، ارتفاع في نسبه السكر في الدم، خصوصا عند الناس اللي يعانوا من داء السكري، الازمات القلبيه، السكتات الدماغيه. ما عدا من غير ان تكون عندنا الم في الراس اللي تكون على طول اليوم، العياء الشديد، قله التركيز، خصوصا تكون عند وليدات الصغار قله التركيز. وواحد النقطه مهمه ان الانسان اللي تيكون تيشخر تيقدر ملي تيفيق تيقدر يحس بانه ما نعسش مزيان، فتيلتجئ للنوم، خصو دائما داك لو بوزوان انه خصو ينعس باش يرتاح. العلاج ديالو، اولا اللي كنصح الناس، كاينين علامات اللي ضروري استشاره الطبيب الا حسيتوا بهم. اولا ملي تيكون عندنا عدم استجابه، الناس اللي تيعانيوا من مشكل ديال ارتفاع في الضغط او لا داء السكري وتيعانيوا من الشخير، فاذا ما كانوش كيستجيبوا الادويه، يعني ما كاينش تحسن في الحاله ديالهم، فهنا ضروري استشاره الطبيب باش نحلوا المشكل ديال الشخير، لان هو تيساهم في عدم الاستجابه لهذه الادويه وتحسن من النسب ديال السكر في الدم ولا هذا. ثانيا الانسان اللي كيحس بداك الصداع الحاد ديال الالم في الراس على طول اليوم، ضروري استشاره الطبيب. الانسان اللي عنده اللجوء للنوم بشكل كتير في النهار، يعني ما عندوش استعداد انه يخدم او لا يقرا، فانه تصبح بالعياء الشديد وكيتجه للنوم، فضروري استشاره الطبيب. ففي هذه الحالات ضروري. اولا الانسان اللي كيشخر بصوت مرتفع، فالانسان اذا كان كيشخر بواحد الصوت ويومي على نهار كيتزاد الصوت، فهذه حاله كتدخل في الحاله المستعجله اللي خاصو ضروري يشوف الطبيب. يعني هذوك القصبات الهوائيه، داك المجرى الهوائي غادي كيضيق، دونك ضروري من استشاره الطبيب باش ينموا الحد وعاد تحسن من كيفيه النوم. العلاج، اولا كيكون تم تشخيص الطبيب، تشخيص سريري باش نشخصوا الحده ديال الشخير. فاللي كنخافوا منه كنركزوا عليه هو داك لابني ريسبيراتوار، هذاك انقطاع في التنفس اللي يقدر يدينا حتى الموت. داكوغ، دونك هو اللي كيخصنا نشوفوا الحده ديال الشخير، نقطه اولى. ثانيا كيخصنا نشخصوا السبب ديال هذا الشخير، لان قلنا ماشي هو مرض انما علامه لمرض ما. دونك تنشخصوا المرض اذا كان على مستوى الانف
الانف فتيتم العلاج ديالو. الا كان التهابات اللي هي مزمنه على مستوى الانف فتيتم اعطاء مضادات حيويه والادويه المناسبه. الا كان اعوجاج فكيدوز لاجراء العمليه الطبيه. الا كان مشكل ديال لي فيجيتاسيون خصوصا كتكون عند الوليدات الصغار وتعانيو منها الامهات كيشتكيو من وليداتهم كيشخروا بالليل، فضروري كيتم التشخيص وكنشوفوا السبب ديال هذا والعلاج ديال هذا المرض اللي مسبب الشخير. ثالثا كنعطيو كيفيه تنعطيو وسائل للوقايه. بحالاش بحال تنقولوا ان الانسان ما ينعش بزاف على ظهره، فاما تنعسوا على جناب او لا يتم تناخذوا وساده اللي كتكون عاليه شي شويه تنرتفعوا على السطح ب 30 دوغري تقريبا ب 30 دوغري باش كيتم مرور الهواء بشكل مريح. النقطه الثانيه هي ان ينعس على فراش اللي تيكون اللي هو صحي او لا ملائم، ما كيكونش مدبدب لان الانسان ما تيبقاش مرتاح وبالتالي كيتخنق. عاود كنصحوا بان ما ياكلش بالليل، يحاول ايفيتي العشاء ولا الماكله الدسمه بالليل، فهي تتحاول دير، لان ملي كتكون الاكل بالليل كيعطينا مشكل ديال المعده وحتى داك لو غوفلو حتى هو كيعاون كيساهم في الشغل لان كيتم حرقه ديال لوزوفاج وبالتالي الانسان كيبدا يشخر حيت كيحس بالحموضه. فهادو حويجات ويشرب الماء كثير. فالماء كتحاول ما امكن كتنقص من هذوك السوائل اللي تيكونوا في ولا داك التراكمات ديال ولا السوائل اللي تيكونوا على مستوى ديال الانف وبالتالي كينعش بشكل مريح. فهادو حويجات اللي كنصحوا بهم باش كنحاولوا تنديروا ليجيان دو في، تنحاولوا نساعدوا مي ضروري ملي كيكونوا هاد العلامات الربعه نعاودهم اللي هما يا اما تكون الشخير بصوت مرتفع او لا كتزاد الحده ديالو، ملي تكون الصداع الالم الشديد ديال الراس طول اليوم، ملي تكون عندنا المشكله ديال الرغبه في النوم على طول النهار لان كيحس براسو ما ناعش مزيان، عدم الاستجابه للادويه ديال ارتفاع الضغط او لا ديال الداء السكري، فهنا ضروري استشاره الطبيب للحد من هذا العرض ويرتاح في النوم ديالو.